مرحبا بكم الناس الكل في الفيديو هذا. ان شاء الله في الفيديو هذا نشوفو رانا كيفاش طبقو الجوب MapReduce، باش طبقو الورد كاونت ان فيشي. باش تعمل المرة هذيا دي بروغرام بيتون pour l'exécution du job MapReduce. start dfs slash montante. نعمل start مليون نحتاج نبلاسيو في وسط الدوسيي اللي فيه الفيشي اللي باش نخدمو عليه اللي هو موجود في وسط التيليشارجمون. دونك cd dfs put fichier internet sponsor txt read مابريد هي الدوسي ديستناسيون باش نحطو فيه. دونك نعطيو اسم اخر باغ اكزومبل بون txt. هكا سي بون عندنا الفيشي هذا في وسط الدوسي مابريد. كيف نحاول نطبقو عليه دي بروغرام بيتون باش نخدمو MapReduce بدي بروغرام بيتون. دونك déjà créer deux fichiers avec l'extension PA. Déjà aujourd'hui MapReduce هذايا الفيشي بيتون اللي باش نحيو بيه par exemple les espaces و باش نقسمو
معناها كل كلمة لحروف. نقص شوية موديفيكاسيون، وهكا باش يكون الفيشي أول واحد mapper.py. هكا نشوفو مع بعضنا دوسي reduce. نزيد هذا باش نعمل عليه دي موديفيكاسيون، وهكا باش يكون الفيشي reduce.py متاعنا. هكا نشوفو الاكزيكيسيون متاع المابر و reduce على الفيشي متاعنا. نرجع للتيرمينال، نكتبو الانستركسيون متاعنا. هذه هي الانستركسيون متاعنا، طبقنا عليها دوب ستريمينغ. دونك طبقو الماب و ريديوس عندي فيشي متاعنا موجودين في وسط الدوسي مابريت. دونك اكزيكسيون نطونط. نورمالمون بالانستركسيون هذيا تاعنا لي درناها كل شيء يمشي صحيح. باش تأكدو اللي كل شيء ديجا صحيح ديجا عندي موجود، نمشيو نافيغاتور، نمشيو لللين تاعنا 127.0.0.1 2.5.70. utilities browse الفايل سيستم. هنا نلقاو الدوسي متاعنا مابريت، فوسطو هو نلقاو out 59. ومن فوسطو هو نلقاو الدوسي متاعنا اللي فيه job MapReduce. هنا نكون وصلنا لاخر الفيديو. ان شاء الله الفيديو الجاي نشوفو معنا كيفاش نخدم بال HTFS وهادوب في الماشين فيرتوال كلاوديرا، باش نلقاو فيها كل شيء موجود وحاضر، جست خدمة صغيرة. au revoir.